تصلي الفرائض الخمسة، بصح ماشي كيما تحب انت، كما امر الله. الصلوات الخمسة هذه ماشي تصلي كيما تحب انت. يعني نأكد لكم مليح، هذا موضوع حساس. الصلوات الخمس ما تصليش كيما تحب انت، صلي كما امرك الله. والصلاة تصليها بطمأنينة وسكينة، وانت في الصلاة راك تعبد ربي. والاذكار هذيك تاع الصلاة ما تجيبهاش كيما تحب انت، جيبها على الوجه المشروع. في الصلاة ما عندناش تحية الله زكية الله طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ما عندناش هذا. ومن يفعل ذلك هذا استهزاء بالتشهد. احنا عندنا التحيات لله، براحتك برك، التحيات لله ربي ورحمته، اللهم صل على محمد، سمعنا اللهم صل على محمد وعلى.